محدثين. أما بعد، فضيلة الشيخ شيخنا وسيدنا ومرشدنا ومصلحنا شيخ الحديث ناصر محمود جعله الله قدوة للمتقين وأسوة للصالحين ومتعنا بعلومه وفيوضه آمين يا رب العالمين. قال حدثنا فضيلة الشيخ سراج العلماء الشيخ نذير أحمد رحمه الله رحمة واسعة عن الشيخ الجليل الفقيه خير محمد جالندري نور الله مرقده، وهو يروي قراءة وإجازة عن فضيلة الشيخ محمد ياسين عن فضيلة الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الديوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ العلامة حجة الإسلام قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتوي، والشيخ العلامة وفقيه العصر رشيد أحمد الجنجوي سقى الله ثراهما وجعل الجنة مثواهما، وهما يرويان عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجدد عن الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن الشيخ العارف بالله شاولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني قال أخبرنا الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد البشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب المنشاوي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني سقى الله ثراه وجعل الجنة مثواه عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجائي عن الشيخ سراج الدين الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي بكر عبد الأول بن عيسى بن شعيب السجزي الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن مؤلفه الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البردزبي الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى رحمة واسعة ومتعنا بعلومه وعلومهم وأنفعنا بفيوضه وفيوضهم وفيوضكم آمين يا رب العالمين. قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط وهو الجائر. قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ये मैथ भी बंद कर दो, वो भी बंद कर दो, ये भी बंद। कुछ साथी आगे आकर हो जाए, आप हजरात पीछे साथी खड़े हैं, कुछ बाहर भी हैं, सर्दी में हैं, तो आप हजरात थोड़ा थोड़ा और आगे आगे हो जाएंगे ना, तो ये पीछे जो खड़े हैं उनको भी बैठने की जगह बन जाएगी, और जो बाहर हैं सर्दी में वो भी
अंदर हाल के अंदर आ सकेंगे। इधर से भी आगे आगे हो जाए साथी, इधर से भी ये इस जानिब से भी साथी आगे आगे हो जाए।